مرحبا بكم في recette جديدة. اليوم باش نحضروا مع بعضنا لحم في القلة. نستحقوا لحم علوش، ورق رند، نستحقوا طماطم، بصل، فلفل اخضر، نستحقوا ثوم صحاح، فلفل احمر مهروش وفلفل اكحل، ماء وزيت وكركم. نستحقوا زوز كليل ونستحقوا ملح. نحطوا في كسرونه ولا في bol الماء والكليل والزيت، الفلفل الاحمر المهروش، الملح، لفحات الكل معناها اللي مش نفوحوا بها. ثم نخليوها هكاك على خاطر من بعد باش نحيو juste باش يفوحها. الفلفل الاكحل ما ننساوش باش يبنن، والكركم باش يولي لونه مزيان. باش نخلطوا ال mélange هذاك بالكدا، باش نحطوا فيه اللحم باش نخليوه يتفوح شوية. من المستحسن نخليوه لفاح يقعد شوية، معناها يقعد فيه حتى نصيف ساعة كيكا باش يشرب اللفاح اللي فيه، sinon اذا كان مزروبين مش مشكل. انا راني المصلي مش لحم في القلة، معناها المصلي اما انا في عوض ما نطيبو في الكسرونه نطيبو في القلة. القلة هذيك نفخها انا قبل بليلة بماء اول ما تشريوها باش ما تكسرناش. نحطو اللحم اللي فوحناه، باش ناخذو الخضرة اللي قصيناها باش نحطوها من فوق. انا مثلا نحب فلفل وطماطم وبصل، فما ناس ما تحبش طماطم، فما ناس تحب معناها juste اللحم كهو في القلة، كل واحد وكيفاش تحب. انا نحب فيه بزيت صوص باش نلقى باش نعديو معناها، وشوية فلفل وطماطم باش نزينو بيه صحن. نحطو الفاح هذاك اللي بقى متاعنا من فوق، مش ناخذو الكليل اللي خليناه هذيك نحطوه من فوق خاطرو يبنن على الاخر. ناخذو توا فرينه وماء نخلطوه مع بعضنا في صحفه، نحطو الغطاء ونبداو نسكرو في الغطاء باش ما يدخلوش الهواء. نحاولوا بك الفرينة والماء نغطيو نسكرو الغطاء باش نحكمو الضغط عليه، خاطر il suffit باش يقعد يدخل في الهواء مش باش يطيبلنا. خليتها تقريبا ساعتين في ال four لين طابت على الاخر. شوف كيفاش حمارك الفرينة، نحيوها وحضر لنا المصلي متاعنا. نفرغوه في حاجة ريت فيه شوية صوص جينية. صحة ليكم وبالشفاء.